كيف تمضي برحيل والهدى لما يضاع قد سمعنا الروح ينعى هزنا هذا السماع قد سمعنا الروح تنعى هزنا هذا السماع لا تدعنا في الصعاب بين أنياب الذئاب لا تدعنا في الصعاب بين أنياب الذئاب كيف تروي الفلك في البحر بلا ذاك الشراع يا أمين الله قد يا أمين الله قد يا أمين الله مهلا لا تدعنا في ضياع كيف تمضي لرحيل والهدى لما يضاع قد سمعنا الروح ينعى هزنا هذا السماع لا تدعنا في الصعاب بين أنياب الذئاب لا تدعنا في الصعاب بين أنياب الذئاب كيف تمضي الفلك في البحر بلا ذاك الشراع يا أمين الله قد حان الوقت يا أمين شاعر محمد علي الزهيري سيدي قد راعنا جبريل بالصوت الرهيب فزعت أفئدة الأيتام واشتد النحيب وغدا الدين يتيما وبدا الكون كريم وغدا الدين يتيما وبدا الكون كريم فعلى الدين القوي نزل الخطب العظيم فعلى الدين القوي نزل الخطب العظيم وعلى الدنيا بجهل سوف يشتد الصراع يا أمين الله قد يا أمين الله قد بعد يا أمين سيدي قد راعنا جبريل بالصوت الرهيب فزعت أفئدة الأيتام واشتد النحيب وغدا الدين يتيما وبدا الكون كريم فعلى الدين القوي نزل الخطب العظيم فعلى الدين القوي نزل الخطب العظيم وعلى الدنيا بالجهل سوف يشتد الصراع يا أمين الله قد يا أمين كيف يدنو السيف من رأس به أمر عظيم كيف يدنو الرجس غدرا للصراط المستقيم كيف قد جاء شقي يهدم الركن الطويل كيف قد جاء شقي يهدم الركن الطويل كيف قد جاء شقي يهدم الركن الطويل نزفت آي الكتاب فوق محراب الصلاة نزفت آي الكتاب فوق محراب الصلاة فوق محراب الصلاة وإلى الآن نزيف الدين من دون انقطاع يا أمين الله قد يا أمين الله قد أنت آمين كيف يدنو السيف من رأس به أمر عظيم كيف يدنو الرجس غدرا للصراط المستقيم كيف قد جاء شقي يهدم الركن الطويل نزفت آي الكتاب فوق محراب الصلاة وإلى الآن نزيف الدين من دون انقطاع يا أمين الله قد يا أمين الله
يا